السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بإذن الله طقت في دماغي أعمل حاجة كده خفيفة وكلها حاجات موجودة في قلب البيت. دي بطاطستين مسلوقين، قطعتهم كده بعد هما مسلوقين ومركونين عندي، وصينية دهنتها حتة سمنة، فردت في قلبها البطاطس المسلوقة دي كده، وكنت مخرطة طماطمتين وقرنين شطة حامية، قمت ودول 4 بيضات حطيت عليهم حبة ملح بفلفل وضربتهم مع بعضهم عشان خاطر الزفارة، ونزلت بيهم على البطاطس. حاجة كده في السريع، انا اول مرة اعمل الوصفة دي بس جنان، طعمها جميل. نزلنا كده بالبيض على البطاطس، وادي الطماطم والفلفل والشطة الحامية اللي احنا مخرطينها، نزلنا كده. اي جبن عندك بقى انزلي بيها كده كأنك بتعملي بيتزا بالظبط. جبنة موتزاريلا موجودة، قمنا نازلين بيها كده، حاجات كده نحل الطعم، يعني حاجة تفتح النفس بدل ما تبقى بطاطس مسلوقة صافي كده، لا احنا ننعنش فيها شوية، وحبة زيتون وحبة جبن وحاجات من دي كده وخلاص، وندخل بيها على الفرن. لو عجبتكم الوصفة يا جماعة ما تنسوش اللايك والشير. ادي شكلها جميلة، شكلها بيتزاي اهي، من فوق بيتزا ومن تحت بطاطس مسلوقة. شكلها جميل، بنأكد على الشكل بس اهو كده، وهي في الفرن كده الجبنة بدأت تسيح. طبعا التصوير ظالم الدنيا خالص، والريحة بقى الله اكبر وهي شغالة، الريحة ما شاء الله. ادي الشكل النهائي بقى، الفينش بتاعها جميلة جدا، وريحتها كانت مغرقة الدنيا. تغمسيها كده بقى، تقطعيها تحطها في فينو، تحطها في كايزر، عيش كايزر كده، تبقى بس وجبة متكاملة. ما شاء الله عليها، وبألف هنا وشفا اللي كل منها، جميلة قوي. انا اول مرة اجربها وبصراحة عجبتني، مش ما كنتش عارفة يعني اقلبها ولا اعمل ايه، بس الشكل بقى هو المهم، الشكل هي شكلها بيتكلم لوحده. بقى في عيش كايزر من اللي هو بتاع البرجر دون تتحط، او في فينو تتغمس بعيش، تبقى جميلة. يا ريت تكون وصفة عجبتكم.